حتى لو تعنى وجاني. يا مرحبا ويا مسهلا، ارحبي يا مريم، ارحبي يا آية، hello يا نايلو. يا ضيفتي حصة، ارحبي يا حصة. شو اخباركم؟ Welcome يا حصة. والله تمام يا مريم، شو اخبارك انتي؟ ZBM. Shit، كسرت الكوب. لا ما كسرت الحمد لله. Welcome يا AV، حيا الله بهالشوف، الله يحييكم ويبقيكم. راكان يا راكان، شو اخباركم؟ والله تمام يا حصة، عايشين. نبى اليوم نستانس ها؟ نبى ضحك، سوالف، كل شيء. طفي الاغاني please. بخف عليه، احب انه يكون في صوت خفيف عشان ما احس اني وحيد. رسام يا رسام، ارحب. الله ينعم عليكم، شو رايكم بالتحليقه؟ يا ويلي هذا طاح. حماس يا حماس. لحظة ثواني ثواني. خلي اصب هذا. الله ينعم عليكم، احلى شي صح؟ فديتك يا الرسام، يا اخي يا الرسام تحرجني والله. Comment كلكم رسام وقلوب، رسام وقلوب، والله يستاهل الانسان. عرفناه من فترة قصيرة بس وافي، محترم واكابر، والله انتم الاكابر. رسام يا رسام وافي. في واحد كذا رسام وقلوب، كفو. حصة يا حصة. بندش كل حد اليوم، بنشوف من ليه ما نقدر نضيفك سناب. تشوفوا يوم تدخلون على السناب تسوون ثلاث نقاط اللي فوق، بعدين الخيار الثاني من المتصفح. هاي مشكلة في ال application مال تيك توك، انه ما تقدرون تنتقلون على link ثاني للاسف. واذا ما عرفتوا روحوا على profile ي. حصة شكرا. سندس لحظة ثواني. زين دشوا ال profile بتلاقون انه حاطينه هني لان ال link ما يفتح. صح انا ما اسمع اغاني. هلا سندس. من متى؟ ها؟ من متى عشتوا؟ من ما ادري، من اسبوع. متى دخلنا اخر مرة؟ اسبوع؟ لحظة خليني اركب سماعه. شو اخبارك؟ زينة الحمد لله. ما شاء الله اليوم برتقالي. ايش رايك فيني؟ يا البرتقاله، هاي مش اغنية، ها شعر. يا البرتقاله يا البرتقاله عذبتي حالها. شو اخبارك؟ سويتها قصيدة ها؟ اي قصيدة. زينة الحمد لله، انت شلونك؟ مسوي والله تمام. امس لما دشيت live ك والبنات كلهم هناك حسيت اني داشه زواره. تعرفينهم؟ لا قاعد يتحمدوني بالسلامة وكذي البنات. نوم العافية يا رسام. هي الحمد لله على السلامة وما تشوفين شر. واحب اقول لك سندس والله نحن يعني كلنا اسفين اذا ضايقناك من ناحية التصاميم ولا شيء. خلاص برري موقفك. على شنو؟ برري موقفك، السبب، لان كل الناس يقولون ليش السبب، شو السبب؟ فقولي سببك. وانا بشرب شاي عشان اروق. هو شاي كرك يعني حليب بالشاي. بعدين ما قلتي لي نعيما؟ اي نعيما، هذا حسان؟ شو لا اي حسان، صفوان. شو اسمه؟ صفوان ملك المقص. صفوان ملك المقص. اي لا ما شاء الله مبين مبدع صفوان، مبين شاطر. يلا خل عشان يكبسون على وجهي يا جماعة، كبسوا على وجهي. قبل كان يوم تكبسون يعلق صبعكم في الشعر، الحين ما في شعر، كبسوا. سؤال الحين شو؟ وايد متاخر على الشاي. شاي كرك عادي، انا من الناس اذا اشرب قهوة اي وقت وشاي ما ياثر فيني. اذا اثر فيني اليوم يعني من عينك. يلا عاد انت ما امس قلت بصلي الفجر وبقعد مرة ثانية. انا اكذب عليهم عشان ما يقولوا لي لا ترى لا، ترى اقول لك صدق، ترى انت اللي ما تنام، انت ما تنام. لا انا شوفي شو فتحت live اذن الفجر، قلت لهم بصلي وبفتح لكم. حلو، رحت صليت ونمت. ما فتحت يعني؟ لا ما فتحت، اكذب عليهم انا عشان ما نمت يقولوا لي والله. تعال تعال تعال، بعدين اقول لهم تعبت. انزين شنو اقوى إيه. حكم عليك يا لك؟ اشيل كرسي يمكن. صدق؟ بقول لك الاشياء اللي سويتها. اشيل كرسي سويته، كلت ليمون، حلو، سويت حركة الماي اللي شي حلو، push up، وقفت ورا الكرسي، سويت حكم السناب شات في الانستغرام، سويت دويتو فيديو، ال bio وايد، شو بعد ذكروني، كسرت سي دي، كنت راسم على سي دي يمكن ساعتين، ويت وحده ما تستحي على وجهها قالت لي كسر السي دي. تبين تعرفين الوحدة اللي ما تستحي على وجهها؟ منو؟ اسمها نيلو، اشهر فيها. البحرينية؟ العمانية. لا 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 ما اعرفها والله. شاي صدق؟ والله ما اعرفها. ضروري تضيفينها يا سندس، وضروري دخلك اياها. لا يبا تكسر، انا ما اكسر. شو؟ اذا اصدمك؟ شو صدميني؟ انا عمره ما انحكم علي. الحين راح نحكم عليك. صح بنات؟ والحين راح نحكم عليك. بنات إلا نيلو يا هلا سعود. نواف، وينك يا نواف؟ فقدناك، مطول الغيبات. يا ابو يا الاسود، stranger، يا stranger، يا ابو الحيتان. نيرو يا نيرو. لا لا شوفي سندس، والله صدق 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 اذا انت بنت بتدشين اياها بتستانسين، بتقولي لها ابغاك تجين عندي لا لا بالكويت. سووا لي share بنات عليها. بطرش لك account عقب وضيفيها، واذا دخلنا مرة ويا بعض بدخلك اياها. إيه. المشكلة هي ما تفتح وايد، وهي ما تفتح من اللي يبتلش؟ منو؟ انا. ليش؟ يقولوا لي عبالهم ان انا ساكن عندهم، دريول double. عندهم، يقولوا يلا يلا سعود اتصل فيني، لو اقولها تفتح بث. امبوي ما اعرفها. وعليكم السلام والرحمة. انزين، خبرينا، اول شيء ما تشوفين شر. شر ما يجيك. زين شوفيك انت اليوم بس تردين، وين اللي تسال؟ اعطينا اسئلة، شيء استجواب. إيه. الحين ترى اقول لك انت. شوفي انا يوم اخف اللحية يخف العقل. يا ساتر، يا لا ان شاء الله العقل موجود. اليوم اصلا دشيت مع امال، اول شيء تصدق قاعد احاول اجمع الكلام ماني قادرة. منو؟ الظاهر امال أنا ماهر؟ محتاج الظاهر ثروة لغوية انا. شو؟ ثروة لغوية؟ انا محتاج ثروة مادية يا أنا جماعة. محتاجة كبسوا ثروة وحطوا لغوية، اسود، او إيه. احتاج اسود يا أحس مخي جماعة. امس ثروة. يا بنات جماعة. سعود تعالوا هني، انا واحدة منكم وفيكم. يا بنات تعالوا ادعموني، الاسبوع الجاي عندي سفره. ما عندي هدوم، وين بشتري بتسافر؟ هدوم. قاعدين نخطط والله على مكان في اوروبا، شيء شي مني من هناك. شكراً يا لان عندنا حسن. اجازه عيد واسبوع فنستغلها. بنات باقي دقيقة. منو رفيق الدرب؟ سعد، مالت عليه. منو سعد؟ ربيعي. ايه وليش ما كيف يا عليه؟ جماعة؟ بنات فوزوني علشان راح احكم احكم. لا الفوز عندي انا، الفوز عندي، ما حد ميت جوع. يا حبيبتي يا الماي من عمان. الماي. لا لا ما راح تفوز باذن الله. اسفه سعود، ما عندي الا قمل ثيابي، حسبي الله، حتى اشياءكم تفشل. قمل؟ هلا بالزين، ارحبوا ارحبوا. ليش يا جماعة اذا كبسوا شيروا؟ ليش حاط شي وهو يرسم؟ شو يعني شي؟ شو مسوي؟ شو شي؟ ما ادري، واحد يقول ليش حاط كذي وهو يرسم، شنو يعني شي؟ بشنو حاط؟ ما ادري شي، ما ادري شي، قولي لها شي بس. لانه شي. وانا اموت فيكم يا كوم. يلا جيش نيلو فوزوني. جيش نيلو ردوا هني، لا اقوم والله ترى ما اتصل لها اقولها تبث. لا لا صدقوني انا اعرف شلون، انا اعرف حق البنات. يلا هاتيها الحكم الاول، هاتي لهم نيلو. خل اعرفها. okay خل اعرفها، خل تصير شو تشوف. ترى انا يعني الله اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد، اغلب البنات يحبوني. لا انت والله ما شاء الله شخصيتك تفوز، كاريزما وكل شيء وحضور وكل شيء. شوف جيش نيلو كبسنا. كبسوا كتب نيلو كبسوا. بالبحث وتطلع نطري. خل اكتب. انا يمكن. صبري اقول لك، بتشوف اخاف اذا مرة علي وانا مو عارفه. مرة اكيد بتشوف اذا جماعة سلطان ما يطلع لي. سلطان منو يمكن اللي مسكر عينها ال guest ات. ملونة؟ ها؟ شنو علتها البلوشي؟ فيها هي عيونها طبيعية ملونة وفيها غمازه طبيعية بعد. لحظة. يا إيه، جماعة ما شاء الله. كبسوا كبسوا. مزه. اي والله غمازه. هي هاي طبيعية من إي ما شاء الولادة. الله. اي شلون نصيدها؟ شو؟ يعني قصدي شلون شو يسمونه؟ شلون نكبس سوي كذي ضغطي على الشاشة. ما حد يقدر يصيدها، غزاله ما ينصادي. لا والله هي ما تفتح وايد، شنو مشكلتها ما يعني تفتح وايد. كذب؟ أنا انت كذاب؟ شنو قلت طبيعية؟ يعني شنو قصدك؟ كيف يعني أنا شنو قصدي؟ انت قلت ان هي طبيعية، يعني شنو تقصد؟ تقصد ان انا مو طبيعية؟ يعني هي البنت على طبيعتها. لا، قلت عنها حلوة، كان تقول اي انت طبيعية، ايش قصدك؟ متى قلت انت يعني قصدك ان طبيعية؟ انا مو طبيعية؟ غمازتها طبيعية. قصدك يعني انا فيك صح؟ ايه. عاد كل الناس تدري ان انا طبيعية. سؤال، اذا انت سويتي شيء في وجهك هل تعترفين ولا لا؟ اي طبعا. صدق؟ اي والله انا ما اسوي الا بوتوكس. okay. ترى حتى الريال يسوي بوتوكس. اي والله في ناس يسوون، يعني انا ما ادري، يعني انا مو ضد هالاشياء ولا مع، يعني كل واحد واللي يشوفه، عرفتي؟ حلفوا يقول لك مسوي غمازه بالعيادة. منو؟ هي النيلو. لا طبيعي. يعني بتكذبيني انا بتصدقينهم هم؟ اي يقولوا لك عدي ليلة 10 وراح يطفي بثك. يا ويلي، وهذا اسمها أنا؟ سنيكرز. هي يا ويلي، عدي لين 10. 1 2 60 3 ورده يا جماعة. 4 يا جماعة اسد قبل ما يطفي بثها. 6 7 8 سنيكرز. شلون؟ بيطفون بثك. ليش؟ ما ادري. 10. ايه لا تبلغون على سندس، لا والله عقب منو بيسالني؟ شنو؟ خلصت 10 ويا سنيكرز، ما منك فايده او ما منك فايده. زين، سلامات. اليوم كيف صحتك يا سندس؟ والله احسن الحمد لله. الحمد لله. سعود ضعفان؟ ايوه، خففت ناس من حياتي. انت شوفي كنت مركزه مع ال comment، كنت إيه، قاعد. كنت تصيدين، لان انت قاعد تقص علي وهم قاعد شو يسمونه يقولوا لي الصج. شنو يبيك العين عشان بيبيك حبيبتي الشرمايج. بنات فوزوني عليه عشان الحين راح احكمه جد، ما راح يكون في اي رحمه. عشان خليها تشيل الكتم. سنيكرز بتيوز عني ولا انا بعطيك كتم بعد، وتنكتم من الصوبين. ما كتمته والله، ما كتبته، ها ايدي موجودة. يقولون سلامات، وش فيك يا سندس؟ ما ادري امس شنو صار فيني والله صراحة. قلت لهم القصة، ما ادري شو صار فيني. شو القصة؟ قولي لنا اياها. وهي طويلة. قولي عادي. باختصار وانا قاعد اسوق سيارتي. حلو. جتني رقعه، وبعدين كان عيوني تصير سودة كذي فجاة، يعني كتمت الدنيا. انا ما ادري اغمى علي ولا شنو، ما ادري صراحة، بس بطلت عيني للحين قاعد اسوق. كنت الخطر معهم يعني، فهو ما ادري ثواني، اجزاء من الثانية، ما ادري. يا ويلي، ما تشوفين شر والله. يمكن ها تعرف احس شي ضربه شمس، ولا طلع الظهر ولا العصر ولا ليل؟ العصر كان يمكن الشمس ترى. بعدين ضل قلبي يرقع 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 يرقع، ارتفاع في الضغط. لا ما شاء الله الحين كلكم استويتوا دكاترة صح؟ شوية كان نازل. ما تشوفين الف سكري ما في شيء. سؤال من سكري نازل، سكري ما في، ما ادري. خليت ما قال لازم تروحين دكتور قلب. هذا كله من المكبوس. والله من زمان ما اكلت مكبوس، بس راح اسوي مكبوس ان شاء الله هالاسبوع ان شاء الله باذن الله. مكبوس ومكبوس دياي وفقع. عاد انا اذا يا موسم الفقع اشتري فقع وانظفه. دياي وفقع؟ فقع. Okay. تاكلون فقع انتم بعد؟ ناكل خلاص والله ناكل، بس يعني الخلطة. لا، مكبوس فقع نسويه مع مكبوس اللحم او الدياي. الله، مع مرق؟ لا. مع بوج ويلا. لا. دقوس. ارحب يا مريم. جماعة نعم، ليش سكورتنا انا وسندس شي متعودين قبل كنا على التوبات، صراحة راح شكو نعاقبكم بعد دجاج ونسكر هنا. زفر؟ شكو. شو؟ شكو مع الدجاج زفر؟ يقول لك شو الفقع مع واحدة الدياي. قاعدة تقول لي قوي يا جحفل، اصلا ما يقدر يحكم سكوره، يفشل سكوره، مو سكوري يعني. عندي واحد اسمه احمد العوض دخله يطلبني ولا لا، بس مو الحين. Oops، رفضتك. لا قصدي لان انا بسكر، انت داش متاخر، باكر دش ابكر. انا لا لأن ترى ما سندس أروح. شوفي هال weekend هم الناس يدشون متاخر، فاستغل ال weekend لا دشي بس معاهم والله بكر. والله لا انا من زمان مبطله، فصدق تعبان. ما سندس الصبح افتح التيك توك احصلك باثه، العصر افتح التيك توك باثه، لا المغرب باثه. اليوم صارت عناد صراحة. ليش العناد؟ واحدة قالت لي 24 ساعة ما شنو، كان اقول لهم ها هذه ستار من fans نيلو ستار، mention نيلو على حساب سندس، اكتبي سندس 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 لين ما تضيفها عقب يدش. يلا قولها تعالي. بها تعالي تعال. لا بس صدق انا لانه من زمان فتعبانه خلاص، باكر عندي قاعدة من الصبح. انزين شو بتسوين باكر؟ عندي موعد facial صراحة. حلو، وبعد ال facial؟ برجع البيت اتغدى. لا تقول لها فاتحة 24 ساعة، ما تحب حد يقول لها كذي، وانا قلت لها كذي، الحين شو نسوي؟ هو اول مرة هو ما يدري، الحين عرف، خلي يقولها مرة ثانية. 24 ساعة فاتحة. فاتحة للاسئلة. وانت ايش فيك تراقبني؟ ايه. تراقب حياتي؟ ايه. عندك متلازمة سندس صح؟ ايوه. لا والله ترى يعني شوفي يعني لازم اشوف سندس ايش قاعد تسوي. لا هاك اليوم دخلت وشفت تسوين مكياج، وفي نص المكياج تعصبين على بنتك، وفي نص ترجعين وتسوين لا ما اعصب على بنتي، بالعكس اسولف مع او يعني كانت تسوي شيء بس. اي يعني يلا ماما تاخرنا. اي بلا قالت بي معاك، ترى هذا امس قبل لا انجلط. والله قالت بي معاك، اقول بسرعة روح بدلي عشان اخذك. لا والله يعني انا الناس اللي اتابعهم يطلعوا لي اول شيء، فكل ما افتح التيك توك يطلع لي. لا قاعد تراقبني. من راقب الناس ما تهمن، وانا احب اموت همن. يا ساتر الله يبعد الهم عنا. سندس انا عندي مرض اني اضيف ناس في السناب ما احبهم، عشان كل ما يكون فيني طاقة سلبية اتم اشوف سناباتهم واغث نفسي اكثر لين ما اعصب واسكر السناب. انا كنت شوف اتابع واحدة علشان اشوفها وهي تاكل. حلو صراحة زين ما بعتها بالسناب، بس الحين مختفيه. من عندكم قمتوها؟ من عرفتها مين؟ إيه؟ جاء قمتوها صح؟ منو؟ اسمها ميم جامو. لا ميم ايه بس مو لا ميم. لا شكو لا شكو لا يبا مروه راتب، ايش فيكم؟ Okay عبالي انت تاكل في وحده هني في التيك توك تاكل دائما تفتح، راح تعيبك اذا تستانسين على لا بلا مريم اعرفها ضيفتها بلا تاكل لا بس هي مريم مع بنيه صغيرة وكذي، هذيك تاكل يا جماعة كبسوا share ال live. ليه شفت كيتها الحين؟ زين وين تروح؟ وين تروح ما يمدي. يقول اعطاها ابعاد. نعيما ما شاء الله، الله ينعم عليكم يا جماعة. يا جماعة والله شيء احسن صح؟ احس اني خفيف، حتى اقوم شوفوا اتحرك بسرعة، اول كان ثقل. مسجونه؟ مسجونه. لا تشمتون بالناس عاد بنات، مو زين. يلا غير الموضوع. لا بس لان انا صدمت، شفت الخبر وكذي. لا تنصدمين، ما في شيء يصدم في الحياة. بس اقول لكم الصدق، اقول لكم الحق عاد، اللي يصدم انه اذا فتحت اليوم التيك توك وما لقيتك باثه، هذا الصدمة. ها قولي. اقول لكم الصدق ترى الكلام اللي قالته عادي. يعني كل ما يقوله. يعني مكرر. إيه، لو تسكت. ما تبي تسكت، اقول اسكتي ما خلاص تبي. خلاص، okay. كم عمرك؟ عمري ابتدى من اول ما فتحت معاكم التيك توك قبل سنة يعني. بس هي ما هي قاعدة تكلمت عن يا ربي سندس تفهم الموضوع بعدين برجع معك. لا انا لا، خل ابي تفهمني. انا يمكن يمكن انا شايفه مقطع ثاني. انا خلاص انا اتكلم private. نبى سلطان في جولة يمكن يا جماعة، ولا بدخله بعرفه على سندس. بنخليهم يتحكون كويتي وانا اتعلم منهم. ايه خو قلبي، ترى ما نقول كذي. إيه. اصلا انا احس بالي هو سعودي لانه ما يتكلم كويتي، انا انصدمت. لانه هو عايش دائما في الرياض. يا الصيده. احلى كلمة يا الصيده. لا لانه هو يتكلم انا شفته مرة يتكلم سعودي، ما شفته ولا مرة يتكلم كويتي، كم فما عمرك يقول. صدق؟ مو من صدقك انك تساليني كم عمري يا الصيده، okay؟ مو من صدقك تساليني كم عمري يا الصيده، okay؟ لا اصيدك. نعم ال score 300. لا تشطبون جميعا. سعود عمره 45. انا 45 يوم. اي okay صح يعني، بس احنا قاعد نتفاهم بصمت هنا، عرفت؟ على فكرة انا فزت عليك بكم؟ ما عندك ولا 40 score نقطة. 2000. لازم 2000 يعني؟ اي بس عيت 700 وما كم راحتي مالك زين امل. اعتبريني فقير. كنا فقراء الى الله. قوة الا بالله. okay جماعة وصلوني 2000، خلينا نحكم على سندس. اذا شو تنفذين احكام؟ انا ما انا هي قولي لي لحظة، لو سؤال، لو يعني طلب منك تنفذين احكام، شو انا الاحكام مرة اللي ممكن بلا تنفذينها؟ مرة وانحكم علي نواف. حلو. تتذكرون؟ قال لي شربي ماي ايش كثر بطلين ماي ثلاث بس. وهي لا ما نبغى تشربين ماي. okay بحكم عليك حكم في خير. شنو يعني؟ تتبرعين بكليتك. كليتي؟ انا يعني قلبي مو تتبرعين. شغال، تبي اتبرع بكليتي؟ خلني اربع عيالي. okay تبي خلاص تكلم عيالي؟ خلاص تتبرعين بثلاثة درب دم. عاد تدري دم، انا بروح، انا حامل تلاسيميا، تخيل ما ياخذون مني دم. خلاص تتبرعين بالمكياج. ويا كثر ما نتبرع مكياج ودراريع وعبي. اسمع انا مرة بغيت اتبرع عليك. بكليتي، تدري؟ صدق؟ قسما بالله حق واحدة من البنات. انت متبرعه بكليتك يعني؟ انت لا بغيت اتبرع لها بكليتي وما رضت. okay. مستحيل اخلي احد يتبرع لي احد يعرفه، والله ما رضت. وهي الحين اصلا اللي ماسكه شغلي، ما رضت. انا اعرف واحد من الشباب، تخيل انه وقف دراسته يمكن 4 سنوات عشان كان يا امه ساير علاج وتبرع بكليته لها وتعب بعد مسكين. يعني والله يؤجرون ويشكرون الصراحة. طبعا. لان ما تعرفون يعني هم عادي قبل التحليل يكون فحوصاتهم جيدة، بس عقب بعد ما يتبرع يصير مضاعفات له. هي بعدين سبحان الله سبحان الله يعني خلاص وصلت لمرحلة بعدين يعني بلشت تبي تغسل كلى، بلشت ويا دورها في تبرع الأعضاء، ويعني أحد كان يعني ميت كلينيكيا كذي. والحمد لله. okay يعني يا جماعة ال double لا بنكرياس يا جماعة 80 نقطة نحكم على سندس الحين. okay شو تسوي؟ قولوا قول أنت. طبعا هذا ما راح يصير انك تفوز عليه، بس شنو يعني؟ راح نخليها تتبرع بالجدور. ما ادري الجدور، ترى الجدور عزيزين مثل العيال. شكرا. صح والله جدور امي اهم مني. شفت سندس انا ابي مكياج يا جماعة، بخلي سندس تعطينا المكياج اللي عندها كله، وانا هني بما ان ال live عندي وايد نسبه بنات كبيرة بنسوي لكم سحب يا بنات، شو رايكم؟ وايد نسبه بنات كبيرة، كلهم بنات. شو؟ انا دشيت ابشري داش زواره كلهم بنات، مو نسبه كبيرة كلهم بنات. شباب رفعوا ايدكم، بنات اذا انتم شباب عادي رفعوا ايدكم اذا صبيك. امس بنات والله دشيت هلا سندس هلا والله هلا حبيبتي تجي كله جاني. ما ادري. اكو ولد. هلا ارحب انوار، احس اسمك نور صح؟ يا جماعة double. من صدقكم تخلوني ارحب يا اف بهبي العلي يا هلا. نجلة يا بعد روحي. نائف سترينجر. زين اذا فزت يعني هذا ما راح يصير بس علي، شنو احكامك؟ ما يعني ترى انت مو براضيه تقولي لنا شو الاحكام اللي تنفذينهم، ما بغى تشربين ماي، كيفي. قومي ما ابغى اعصري افوكادو وشربي افوكادو الحين. ما عندي افوكادو. اي يعني نبغى اشياء صعبة. شو الحكم عليه يا جماعة؟ خلينا نشرب بيض. شنو برجك؟ انا ما امن بالابراج وما احب الناس اللي يقولون عن الابراج. يلا اطلعوا من ال live. هذا حكم تقليدي يعني، قاعد تقلدني. اليوم سويت قطايف، امانه سويتي قطايف؟ اي والله. صدق؟ برج القوس، امانه ما كنت ادري اني برج القوس. ابطل ال ring، لا ابطل ال light، ما اعرف تعودني. okay سترينجر حبيت. ما يأذي العين عندك؟ بلى. okay انا احس انه ما في فرق يعني الصراحة، الاضاءة حلوة وبدون عادي. ترى الابراج حرام، امانه ما كنا ندري. هو خبرتينا. هو اماراتي. اي انا نعم من الامارات، من ابو ظبي. من وين؟ اقول لهم من فاين اجيب ادوات رسم من ابو ظبي. حبيبتي انت لازم اول شيء يكونون ترجعين مدرسه اعاده تاهيل املاء، لان كل الجملة غلط. بعدين راح نبدا نعلمك الرسم، لان مستحيل تتعلمين الرسم والاملاء عندك هذا. من فاين؟ هذا فاين راسك. لازم اعاده تاهيل وبعدين. نعم فهد يشطب، فهد يشطب دعم الكويتيين للكويتيين. انا ما دعموني اهل الامارات بعدهم. شكرا فهد ما قصرت. روح المطبخ بسرعة. ايه شو نسوي في المطبخ؟ جيب بصله واحدة. انزين شو اسوي فيها؟ كلها. ما اكل بصل. جيب هيلتين. المطبخ بعيد من الاخر، لا تيسين تسوي لي فيها. انت قبل هاك اليوم يوم حكمت عليك تنزلين تراوينا الصاله قلتي ما في واي فاي. لا انا قلت لك اقعد، خل تليفونك وروحي. زين دش بطل تليفونك. هذا تليفون، كيف ابطل تليفوني؟ لا ما عندك تليفون ثاني؟ لا هذا. شو تبين ابطل فيه يعني؟ تليفون ثاني عندي. شو؟ الاحكام. ما تقول احكام تفشل والله، استحي اقولها قسما بالله. قولي خلينا نضحك عادي. لا والله ما اقول، والله وخزياء عيب. وخزياء. شو قولي؟ بتعطي دورات رسم على الايباد؟ لا ما تعطي. لا يبو عيب. شو؟ لا يبا. هي استحت من الاحكام، تبوني انا انفذهم؟ والله استحي. رسمني ذيك المرة. شكرا يا ميثا، ميثا وايد متاخر، لو حطتنا في الجولة احسن كان فزنا. لا استحي. شو قولي؟ قولي اقرا لي يكتبوني، يعني من الساعة تقرين مواضيع ثانية اللي ما تنقرا، والحين الاحكام ما تبين تقولينهم. انت ايش دراك انا اقرا اشياء تفشل بس ساكته يعني؟ لان يبين من عيونك يعني، وماسكه الحجاب. لا عاد هو ما يعني مثلا اقول لك يعني والله اشياء ما تنقرا، يعني اهون شيء يقول خلي يقول عائلته، زين هو ما يبي يقول، مو غصب يعني. انزين الحكم الثاني. لا يبغى يغني من زين صوته. ايش دراك يمكن صوتي حلو؟ لا مستحيل. هذه مو طبيعية. يصير زين اقول لك حكم تسويه باكر؟ شو الحكم؟ شو الحكم زين باكر؟ مو اليوم باكر. يعني واحدة قالت خلي يوزع 10 كراتين ماي الظهر. ماي نوزع؟ 10 كراتين؟ okay. بس افتح live رياء يعتبر. صور فيديو عادي بشوفه. رياء. إيه عادي، لا ما لا بالعكس، هذا تشجع الناس على انهم يسوون فعل الخير. رسمني ذيك المرة ترى. وعليكم السلام. او حطوه بمسجد. ايه الماي خلاص okay عادي، الماي okay. تصور حطه بال story باكر. بصور لكم وبراويكم اياه في ال live. انزين 10 كراتين ماي. ها خليني اكتب في هذا. لا بعدين قلتها تخترب اذا نط. شو انط؟ لا هي تقول خليه ينط، بس انا خايف على قلتك تو. خليه ينط، انا زين مني جالس. الغاليه، تبيني اقوم انط؟ هاي اكتميها عشان ما ترجع تكتب. خلني احط reminder، اتبرع ب9 كراتين ماي وواحد كرتون لبن النوع عادي. اي عادي عادي. بالنوع يعني، مو كله ماي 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 ماي، لبن. يمكن حد يشرب اثنين ماي وواحد لبن. سارة هذا خوش حكم، بس المرة الجاية ان شاء شو الله. الحكم ان شاء الله؟ لا، المرة الجاية. okay. يعني ما عندك تليفون ثاني، فخلاص راح، والله راح اسويها فيك المرة الجاية. شو هي تسوينها المرة الجايه؟ شو السالفه؟ راح اخليك تطلب من بوتيكي 5 ستات فرش توزعهم على متابعاتك اللي بالامارات. يعني فوق اني اطلب خساره، بعد اطرش لهم ترانزيت، مو بترانزيت، توصيل. على بالامارات خو بنات. ما يتابعوني من الامارات، انا كله يتابعوني من خارج. الله، جحدت البنات، الله اكبر عليك. من امريكا سعود. انا عربيه بس ساكنه في امريكا ادرس. كلهم يقولون نحن من الامارات بس ساكنين ندرس في امريكا. كلهم يدرسون برا. ما في اماراتيات بالامارات عنده؟ لا، اللي هني كلهم يدرسون في الخارج. سعود انا من الامارات بس في امريكا علاج. هاي تقول علاج. انا من ابو ظبي. ها؟ تقول هذا ابو ظبي كلنا نتابعه. منو؟ تقول انا تابعه من الامارات. وينها؟ قوليها تعالي، خلي تسوي follow. تعالي سوي follow كبسي. صحيح احنا اجانب. وانا من دبي، وانا اماراتيه، وانا من العين، وانا من ابو ظبي. شفت شلون جحدكم يا بنات؟ عشان تعرفون ما لكم ولا المرة اللي نفسكم تحس فيكم ولا ريال. انت يا ريت بوقي متابعيني ولا شو؟ يا هي والله مو بس انا هذا الحكم الثاني، دير بالك. انت ما عندك بوتيك عطر شيء استخدمه انا؟ او فرش شرش اطلبهم واستخدمهم حق الرسم؟ والله ان انت ادز لك اياهم، ما عليك، انت عزيز وغالي. لا سندس، شو رايك اطلب فرش واستخدمهم حق الرسم؟ ما تنرفز. اسمعي شوفي سندس، ما تنرفز. شو رايك ان اطلب فرش واحطيهم اضيفهم لهالقائمه؟ اي okay خلاص، ويتحولون فرش عشان تشوفي عقب سندس يكون لك advantage، تقولين حق المتابعين يوم يشترون فرشة الايلاينر تجنن حق كذي حق لا تقولي لهم انها تنفع حق الميك اب وتنفع حق اللي يرسمون. ارحب يا UAE. شوفي الحين بفوز. استانست معاك يا سعود، انت عزيز وغالي. يلا الله يحفظك عيل ما بطل. زين تعال، ليش ما تنرفز من عزيز؟ يقولون الكلمه تنرفزك، قلتها 60 مره، شوف ما تنرفز. شو هي الكلمه؟ عزيز وغالي. ما تنرفزني، هذا هاشتاجي. يقول يتنرفز. لا حاطينه في ال bio غلط، حتى تعليقكم يفشل. لا شوفي هذا نيلو قالت عني فاعتمدت هاشتاج صراحه. سندس لازم تعتمدين هاشتاج سندس، سندس القطان القطايفي. تخيل صدق. لا والله عشان يوم تنزلين فيديوهات او مثلا يوم الناس يضغطون على الهاشتاج هذا يتم يزيد في لا حبينا احنا نيلو من كثر ما تسولف عنها صراحه. صراحه والله انا وايد استانس يوم ادش اياها. بس لا كلمها، اتفق معاها على باكر. شو؟ ما مبين يعني يمدحها وايد، يعني ما شاء الله مبين انها خوش بنت وايد. يعني احس ان جوك يمكن تعيبك صراحه على سوالفك. لما قالت من العشاء وهي تسوي قطايف. اقول لما قالتها كنت شو؟ تعصب. الرسم حرام يا سعود، انتبه، انت داخله live ولد حرام بعد، يلا ذلفي. هذا لازم، هذا لا نعلمه كلمتنا، شو يصير فيه؟ زولي؟ لا اذا واحده شي قالت لك كلام مو زين قول لها طمي. نطمي هاي وي وحليلها سنتس تقول اللي نعلمه، نعرف نطمي زولي، بس زولي احلى. زولي يعني نفس ذلفي. بس ما تحسينها قويه، عرفتي؟ زولي هم تخيل نطمي عندهم يعني عندنا لما اقول نطمي يقولون الله شو الاسلوب. شو رايك اجيب لك حد من اصدقائنا؟ منو يعني؟ واحد عجيب اسمه سلطان، ما اعرف اذا بيه او لا، خلينا نشوف نجرب. يقول لي يعني اغربي عن وجهي. ما اعتقد انه بيه. انزين خلينا نشوف، لحظه. تصدقين مش سلطان يا جماعه، سلطان بن نايف مو طالع لي، شكله في جوله. هو في guest. Okay. تخيلوا يطلع لي انه معلق برا، والله العظيم التيك توك عندي غريب عجيب. انزين. انزين باكر ادخل ابكر، زين انا لازم اروح الحين. والله الناس ما يدخلون ابكر يا يدخلون كان ما شاء الله في وايد. والله من ساعة قاعد خواتي قاعد معاهم دشوا، كنا 2000 بالهذا كنا قاعدين وايد. يا جماعة تبون ابكر ولا متاخر؟ لان انا باكر لازم اقوم، عندي وايد شغل، عندي قاعدة الصبح باكر. خلاص okay، بس باكر انت شوفوا البنات العياره، لا تروحي ننطر سلطان حبيبتي عنده جولة. شكرا يا فهد فوزتني عليه، ولا كان ولا مخونين فيني الاوادم. المشكلة سلطان اذا دش جولة يتم يطول يعني 4 5، فما ما ظني. لا يا حبيبتي نطر بروحك، انا لازم اروح والله باكر عندي قاعدة الصبح. بنات شو رايكم تون عندي وتنطرون عندي؟ والله انا وهو واحد عزيز وغالي، اخو عزيز وغالي، والله حب كبير للي اخوي الصغير. تدري انت اي مواليد؟ انا؟ ايه 2000. يلا عاد. شو يلا عاد، انت ما يعيبك العجب ولا الصيام. اخلص والله كأنك كبر اخوي. 1994. والله اخوي 95. محمد اسم الله عليه. عرفتوا بنات؟ لا انا كبر ولدك 18. كذاب ترى راسه لو تفرقين الفرق كذي متروس شيب. كذب عليك. انا دارس مع شو اسمه، انا دارس مع ولدك راشد في هذا في الاعدادي في مدرسه مبارك الكبير. عاد تدري انا كنت اتمنى اوديه جامعه الشارجه ادرس صيدلة، بس هو قوي. هو وين بيروح الحين؟ شو بيدرس؟ خلها على الله. يلا okay، خلها يعني؟ هو قاعد يدرس هندسة، بس خلها على الله، خلينا نشوف شنو بيسوي. هو بدا؟ ايه بدا جامعه، بس شكله بيحول، خلينا نشوف شو يصير. شو بيحول؟ لا تجبرينه. لا ما اجبره، كيفه ما له شغل. لا بس انت بقول لك شيء، شو اللي في خاطرك انه كان ولدك يدرسه؟ شو التخصص؟ ولا شيء، ابي بس يخلص جامعه وافتك. لا قبل والله يعني كل حد، يعني انا امي عقب ما كبرت عرفت انه كانت تتمنى ان انا استوي دكتور. لا انا كنت اتمنى يخلص صيدلة، يدرس صيدلة صراحة يعني، بس مو كان حلم يعني من يوم هو صغير، لا يعني احنا هو يتخرج كنت حاطت له فكرة، بس هو ما مشي عليها للاسف. فخلص كيف الحين انا ما ابي شيء، بس ما كل ما يتمناه المرء يدركه، تجري الرياح بما لا تشتهي السفن. اهم شيء اخيرا استعملت هالشعر اللي تعلمته في العربي. yes بجيب لك ام عمر والله شوفي سندس، ما في نوم اليوم. يلا. انا قلبي كان خارج الليلة دي، اطلعي لي باسانسير ام عمر. يا لهوي اخواتي. وين سندس اللي ما تسمعين اغاني؟ سعود الصراحة المشرفين ولا بيزه، ما حد اللي ولا بيزه الا انت. عشان الوقت مقصر فيا، انا مخي بيقفل جمعه وسبت عشان اجازات رسمية. نلعب فرزيه ريحين بعد العملية وانت تخلص الاغنية. ازيك يا حبيبتي، عامله ايه؟ اهلا، شلونك؟ شو اخبارك؟ انا بس حبيت اديك احلى تحية من ام عمر. وصراحة تحيتك نار، دخله قوية كده بقلب جامد. شو اسمك سندس؟ ام عمر من الناس اللطيفة جدا في البرنامج. ام عمر سندس من الناس الالطف من اللطيف. موني يا قلبي يا حبيبتي، يهمها الناس اللي يون قبل. ام عمر يا رب تسولفين معانا. تمام الحمد لله. الحمد لله، انت شلونك؟ اخبارك يا عمر؟ والله تمام حبيبتي، انا ضفتك ام عمر. احلى اضافه يا سندس. ضروري نلعب ان شاء الله بكره. ما في بكره، اليوم نلعب جولة. لا والله سعود والله العظيم لازم اروح، من صار لي ساعة اقول لك بروح، بس انا مع عمر من زمان. في ايه ما تسيب البنت تاخد راحتها، مالك كده؟ ام عمر هي زين، ام عمر اللي عندها جوني، تخيلي ام عمر قال بقول له خلاها تاخد راحتها، في ايه مالك كده ماسك فيها ايه؟ ام عمر جوني الناس اللي عندها قالوا لي ارجوك سعود قول حق سندس ما تقفل، نحن ما نقدر. لا بس والله خلاص يا سندس خليكي يا سندس، ايه مالك؟ هنلعب جولة. أيوة. حماسية يا سندس رباعي. ايوه صح. على الصدام. ما في رباعي اصلا. ام عمر عندها ما مين عليك اللي قال كثير. لك الكلام ده؟ انا هخلع لك ربع دلوقتي اهو حالا، ما تقلقش. اصلا والله ما في داعمين، انا ما عندي احد، شفت مساء ما حد دعمني عدل. الخسارة خسارة الروح. ايوه كفو. وانا وسندس وانت وام عمر واللي مش بتجيبينهم كل على حاجة الصدام. الفلوس، مش كل حاجة المكسب وبتاع، عادي. وايه يعني لو خسرنا؟ يلا ام عمر، انا حد يجيب لي وسندس فاتن يا ولاد. وانت هاتي، وانت اللي بتخلقينا على الصدام. احلى سندس في الدنيا واحلى ناس في الدنيا. خليكي وانا هجيب لك واحدة ولا حالا دلوقتي تفتح النفس. شوف شوف اللي جاي في السكة. ارحبي يا فوتن. السلام عليكم. السلام عليكم. ارحبي يا ام عمر. اهلا يا سعود. اهلا. ارحبي يا فاتن يا حبيبي. سعود يا قفل الجولة في ثواني. حبيبتي ام عمر. لا ام عمر، نحن سعود. نسرع الجولة عشان بسرعة تعرفين تروح تنام. سعود عايز يدخل الجولة قبل ما تروح سندس. يا جماعة نكبس. اهلا يا سعود. يا شو جماعة أخبارك؟ كبسوا والله. تمام فوتن، شو اخبارك؟ انا بخير الحمد لله. الحين انت طول الجولات كنت تسولف عن واحدة، ليش ما علمتنا عن فاتن؟ فوتن؟ ايه ليش ما فوتن من زمان سيرتها؟ ما دخلت معاها. الله يا الدنيا. إيه الدنيا والله تغير قاعد يا ناظر فوتن. سندس نسى اصحابه. لا طبعاً. قاعد يعني ابي اسامي وايد بنات بس ما ياب لي طبعا اسم يا فوتن، شياب اللي ياب، ولا اسم ام عمر ما جبته. شياب اللي ياب يا فوتن يا. طم guys كبسوا. يا جماعة صراحة من كبسوا زمان ما share كان. ارحبي يا ميثا. ميثا شكلك من الامارات. ميثا انا من الامارات بس عايشه في امريكا. okay guys تكبس. كيفك يا ام عمر؟ وحشيني. ازيك يا فاتن يا حبيبتي؟ عامله ايه؟ سايباكي بس تتكلمي وتتعرفي يا نور عيني. الحمد لله. سايباكي تاخدي وتدي. خلاص انا شوي هذا بخ... هذا يا ام عمر، هذا اللي اسمه سعود. سعود حبيبنا دوت اخونا مشهور فهمتي؟ حب كبير يا ام عمر. سعود احنا نقدر نستغنى عن وين يا سعود. ام عمر؟ هذا سعود. ميثا يا ميثا. يا جماعة فوزونا انا وسندس، حرام سندس تخسر. نستغل سندس. يا جدع قلت لك الخسارة خسارة الروح في مال. انا محتزم في سندس يا ام عمر. احكام صرخ يا سعود. انا قايلت لك والله إن ما حد إلا شو اسمه، صلح إلا ما عندي راسك. احد. انا يا قايلت لك. جدع هي قالت لك من الاول، قالت لك ما فيش حد، ما تعتمدش عليه. كاهي المرة شاهده. بعتمد عليها، عندها احد. صرخ يا وست سعود. وردات. على الصدام guys ورد. ست وردات ما لهمش لازمه. كفو اشربي يا اشربي حبيبتي، ماي كفو. وايد، بتشربين ماي وايد من التوتر يا فوتن. صدقني خليتيني اعطش يا بنتي يا ولادي هاتوا لي زيت مية ساقعه. ارحب يا سترينجر. بقول لك ايه يا سترينجر، أشرب مي خف عننا كتير يا شوية أم عمر، سترينجر. والله اشرب مي خف كتير. عننا شوية سترينجر، ولا ما خلي نارك ما يعلم بالله ربنا يا سترينجر. كفو ام عمر، عطيني ال double ال double يا ال double، ال double. جماعة. double double. سندس حبيبتي ازيك عامله ايه؟ انا تمام والله الحمد لله زينة، بس انا ما العب جولات وايد صراحة، بس صرت اتأنسي مع شلون؟ اتأنسي مع الناس كده وافرحي يا حبيبتي يا سندس. انت makeup artist؟ ايه والله ايه. انت تلاقي عندك ايميل غير ده صح؟ User يعني قصدك شنو تيك توك؟ ام عمر جديدة في التيك توك، هي جاية من البرنامج هذاك اللي علمتك عليه. انا برنامج السناب شات. انت جاية من السناب؟ ايوه. حتى من الانستا يعني، بس هني توني صار لي شهرين. هنا في التيك توك. اه كذا. شكرا يا ميثا، ميثا بال double. معروفة في السناب شات makeup artist. ايه انا لازم اعمل makeup artist من بكره واحط في السناب شات. ممكن أيوة. تشيري السناب شات بتاعي عندك يا حبيبه قلبي. جرى يا سعود مالي. لا احس سندس انت عايز باكر. تتعب رزق يا جدع؟ طيب هذا وين ينباع؟ يا جماعة كبسوا. هذاك اللي بقى كيغوت شكون هو؟ بحالك انت شهرين، انا شهرين ونص، شهرين ونص. اي صح. ميثا يا ميثا ارحبي. اي والله كلنا حبة الهيل. جولة فيها حبة العكس. الهيل راح اخليه ياكل الهيل كذي طن طن طن. ترى وياك. حاضر يا حس. ميثا يا ميثا ارحبي يا انت ميثا. بس اعطيني احكام يا سندس انا اعطيهم له. حق منو؟ حق الحكم سعود؟ الاول يا حق سعود، فاتن إيه. تختفين وما ما ترجعين عقب شهر نشوفك. اقول انطم، قولي لي يا سندس. حق شنو طب ما يا فهمت ندى يا يعني عمري. الاحكام اللي عليك لما احكم عليك قصدك؟ لا اعطيني احكام، اعطيهم سعود لان انا بفوز، فهمتي؟ خليه ياكل هيل هيل okay. وبصله. ايوه الحكم الثالث. فاتن الحكم- تاخذين هالاحكام، تاكلين هيل مع بصل. اي هي اكل بصل، اكل هيل، اكل بيض، صايرة انفذ اي شيء، احكام صدق صلب، والله؟ اضرب okay. راسي بالصينيه، صايرة صدق والله؟ اي. انا مضروبة يلا. على راسي بدون شيء، بعد اضربه بروح لا ثواني يا صعبة. حبيبتي يا فاتن يا حبيبتي، احكام الا احكام سلخ ياما، في ايه ياما؟ مين يحكمك يا اختي بعد الشر على الحكم دي؟ بيض ايه وصندوق وبتاع ايه وبلبن ايه؟ الله يا ام عمر الله، كفو أم عمر. واحدة واحدة كده يا فاتن، ايش حكايتك؟ صح. فعلي خير يا حبيبه قلب ماما، فرق بسيط اخواتي. كفو، قلت لكم بفوز. بس كده ياما، في ايه مالك؟ شكرا حق كل اللي دعموني ام والله عمر يعطيكم العافية. تحكمين على من؟ وما قصروا. جحفل اصلا. انا طبعا انا مش هحكم على ال score ده، ال score ده ما يسمحليش ا score بيه، احكم بيه. يا كفو يا كبير. عمر، كفو يا ام عمر. سعود انا صراحة اخده انا لا مو حصانه بس بكيفك، مش روحي احكمي وانا ما انفذ احكام. عندك مشكلة ارفعيها للمحكمة ونشوفك على خير. اخده حصانه من حبيبتنا سندس، عشان اول يلا. طبعا اول مرة جديدة، طبعا انا ما اقدرش احكم عليها. زين بطلبكم طلب ام سعود وفاتن. ام سعود ام عمر اسفه وفاتن، حكموا. شو؟ حكموا. لا انا بحكمها انا سعود. كفو والله. ما بنفذ فاتن احكام راح على اضيفك. نفسها. فاتن ايوه هي عجبتيني. حبيبتي بس إيه، كبيرة شوية بفيني عندي سندس. حكمي. او هي باجي. شوف أم يا عمر. يا سعود، قولي. الحكم هي دي اللي الاول. استخدمها إيه. بس. الحكم الاول تاكل خمس. ام عمر. نعم يا قلب فرصة سعيدة والله، استانست تعرفت عليك. حبيبتي يا ونلعب سندس، مرة واحنا ثانية. فرشنا بيكي قوي يا نور عيني، يا حبيبتي. نورتينا يا حبيبتي. تكسر وفاتن. خاطري يا سعود. فاتن وتشرفت فيك يا فاتن لا سعود. ترحمينا فاتن. شوية حلوة حلوة. اي لا ما عليك. ان شاء الله يخليك لي يا رب. اي وسعود احلام سعيدة. والله كوابيس يا سندس. يلا يلا يلا. بعد الشر يا شيخ، ربنا يحللها ايامها في مالك. المهم البنت نزلت سندس، انا نزلت معاها بالغلط. نزلت بالغلط. اخر زمن فاتن تحكم علينا، خل تستريح. جماعة امانه صديجي فاتح، يا ويلي عبود وهادي فاتحين. عبود وهادي يوه وين راحوا؟ حرام ليش طلعت؟ لان انا مو كفو. جماعة عبود وهادي لا التيك توك عامر اليوم، عامر عامر. تقول ورطها. ايه وعليكم السلام والرحمة. حلو كوكيز تهديد. لا عادي يا جماعة والله بالعكس، سندس ما فيها الا كل الخير. سترينجر ارحب. شكرا يا سوسو. شكرا يا ابتسام. يوم صنت العهد الله ونكرر. يوم كلهم بيحكمون بحكم، مو بس انا عرفت؟ ما طالعتك يا دالي يا اشوف التليفون. هي الحمد لله مروقين. جماعة في جولة هو بندش وياه اكيد عقب. احس شو رايكم نشوف من العام؟ ابغى ادخل guest معاكم. خلونا نشوف، تبون تشوفون ناس من العام انه ما نعرفهم. okay مم. انتم الحلوين يا جماعة، والله عيونكم الحلوة. حلو كوكيز يا هلا. لازم ندخل ال top عشان نقعد ندخل مع الناس اللي في ال top. زين خلوني اشوف من اللي تحت. okay يا اخي انا ما ادري ليش update التيك توك الجديد ان كلهم يطلعون شو اسمه، كل اللي في ال update يطلعون اجانب الصراحة. شلون اتواصل معاك؟ بخصوص شوف يا وين بتحصل الالوان؟ انا اطلبهم اونلاين. حلو، او عندنا هني مكتبه في ابو ظبي، يبالي مرة ان اسوي لكم tour المكتبة. شغل انغام تامرين امرها. التكبيس 143,000 بس، وكم صار له فاتحين؟ أمانة قولوا لي ساعة. Welcome back نيرو. وش يعني؟ شو اللي وش يعني؟ ميثا، يا ميثا شكرا شكرا. سيدي وصالك. المكتبة ابو ظبي هي نعم، بصور لكم اياها يوم بسير، وبصور لكم الاشياء اللي اشتريهم. زاد علي حنيني. حط راشد قبل شوي، كان المدلي كان كل الاغاني راشد. شكرا للجميع والله، حق كل المكبسين والموجودين. انا كلمتك انستغرام، كنت بسالك بخصوص الالوان، ان كل شيء احطه عندي مثبت في السناب، فاذا تروحون السناب بتلاقون كل شيء مثبت. زاد علي حنيني. نوركم. نبي نشوف كلهم، قاعد اصورهم واحطهم في الانستغرام والله، وكل يوم جالس اعرضهم، يوم ادش مع قستات وشي اراويهم الاشياء، فعلى الاغلب ان كلكم شفتوهم. فيني تحلطم، قول يا سترينجر. ارجوكم قولوا له يدخل مع نيلو، زين هي فاتحة عشان ندخل. ميانين انتم يا جماعة. ان شاء الله يا ناديه. مرحبا يا سمر. اكتب بالخاص يا سترينجر، شوف الخاص. من بعد ادخل قلت يا علم السعودية ما في حد، اتوقع ان الكل في جولات. اذا هذا حد بيرسلنا، واللي يطلعوا لي تحت يا جماعة ما مش مع غريب، اللي تحت يطلعون غريبين. كات thank you so much. اللي يطلعوا لي تحت والله مش اجانب احس. طلع وجهك. اي والله شفتوا عاد زاد علي حنيني. شو الحلم عاد؟ ان شاء الله خير يا كوين. عيونكم الحلوة. عندك اخوان؟ نحن اثنين بس. كل ما اشوفك اتذكر حفلة انغام. ليش يعني؟ ايه عنده اخوة مزايد يا اخي. عبود وهادي فاتحين بعد. شكرا يا ايلاف. اخوك متزوج؟ ما عندي اخوان. اطلع مع رحمه. من رحمه؟ رحمه اللي من تونس؟ ما اشتقنا للتسلق ايام يا نادي، تذكرين؟ لا خلاص تغيرت نادي الحين، لان نادية طلع كل شيء الناس ارحب يا مس كوين، طلع الناس ياخذون كل شيء بشكل جدي في البرنامج، فالواحد ما يقدر يقول اي شيء. عيونكم الحلوة. مس كوين، يا مس كوين شكرا والله يا الوافيه. شو رايك تسالنا اسئلة تشوف ذكائنا؟ انا خلني اشوف ذكائي انا ولا ايفي عشان تشوف ذكائكم. انا احبك من اليمن، احلى تحية لليمن. سيدي وصالك. سعود تعرف موريتانيا؟ يعني اكيد، منو ما يعرف موريتانيا؟ تحب العراق؟ اموت في العراق بعد. اصلا تشوفوا الترندات اللي عندي، مسوي اغاني عراقية، اغاني شو اسمه مغربية. الله يعافيك يا مس كوين. نعم دعاية الحمد لله وشفناكم. يا ويلي. سعود تعال قطر. يباله بس يا جماعة الحين حر ولا صيف يعني. ابغى ادش يا عبود وهادي. عندي خليني اشوف. ما يطلعوا لي ليش؟ ما يطلعوا لي، مسكرين هذا. وانا هموت واحلمك. الحين يبان سفره. هي والله يا مس كوين انا بعد افكر الاسبوع الجاي على العيد. ايش رايكم ننسدح؟ احس سوالف تطلع يوم ننسدح صح؟ اقتراحاتكم لاماكن نروحها، بس نبتعد عن الخليج يا جماعة. ميثا يا ميثا، ايش رايك نعزمك للعراق وتجي؟ ان شاء الله والله لو يحصل فرصة ليش لا؟ يا ويلي بينسدح. ايه وبفتح نفسي عشان هذا، بفتح ال live عشان اقدر اقرا. حلو. اولا بحبك سنين. روسيا ولا تركيا؟ النظارة يا ويلي زي ما رقت عليها. ترى نفسي. عشان ما تشوفون درجت. نروح اذربيجان، امهات نحن؟ سويسرا، والله يبالي اوروبا الصراحة. تعال الشرقية، عاد لازم اجي الشرقية اشوف خالد. Miss Queen، Miss Queen، شكرا. روح شهر 10 اذا ما عندك التزام. May عندنا اجازة العيد عشان ما اخذ من رصيدي، عرفتي؟ اجازة العيد عندنا اسبوع تقريبا. شو رايكم بالكندوره الكويتية؟ والله يعجبوني الكنادير الكويتية، ما اعرف كيف يعجبني ال high neck. سعود اعطيك اسم تجدول عليه دام فاضيين، اعطيني يا تيم. انا من الامارات، يلا ترخص، انا حبيت اسلم. وين يا Miss Queen؟ حبيبي نزار لا شو يقولون؟ حبيبي نزار وكثر. ميس لانها ما تفتح، ما وين من زمان عنها والله الصراحة. السعودية بيكم ان شاء الله، ان شاء الله لازم. حي من مو يعني ابى اقول حي من زار وكثر، انت ظلمتيني. يعني حد يدش live 5 دقائق بيطلع. واحبك في العالم. لا تسافر اريح، هو مو منا عشان انه سفر سفر، بس انه يعني ابى اصير يا ربيعي. استانس اسافر يا وران سدح روتين يومي. هلا يا اسرار، سمي سوي الفعالية، الفعالية ان الحين جالس اسولف معاكم. ويش الطلع؟ تعال الله الخريف. خلاص بعد يباله. بس عندكم بعوض بعده ولا؟ نفس روتيني، هذا احلى روتين عندي يا جو. ان شاء الله يا Miss Queen السموحه وشكرا. ميثا يا ميثا، ميثا ما تكتب بس تطرش لي اشياء. عمري 28 سنة. سعود وين نيلون؟ لحظة يعني وين؟ ها تفضلوا. اولا احبك سنين. انت متزوج يعني في حد متزوج والحين فاضلكم من سدح وفاتح لايفات ويطلع كل يوم و 24 ساعة gaming. عادي بلكي المدام في بيت اهلها، شو هالبيت الاهل اللي تام فيه سنة؟ صوت قطة هال شو اسمه الفيديو مال يوتيوب. متى بتتزوج؟ يوم الله بيكتب لنا النصيب. سؤال لابس ثوب الدشداشه، ترى هم يسمون ثوب والدشداشه نفس الشيء، بس انتم في السعودية يسمونه ثوب، في الكويت يسمونه دشداشه، نحن نسميه كندوره. ثلاث اسامي مختلفة. حبيبي وش يعني غرشوب؟ غرشوب يا جماعة يعني حد جميل، عرفتوا؟ بس يوم تقولون مزيون من صوتك احس فيك لحمية. هنا فيني لحمية. ضعيف؟ شو يعني ضعيف؟ زيك يعني. انت شكلك نعسان. شنو حلمك؟ ده حلمنا. شوفي صوتك عادي. لا بس فيني لحمية انا. ألف ألف آسف، لو تنزلين أسد الحين ما قمت. سعود الرايق، شكرا يا R90. بس والله يا جماعة تناسبني، صح ولا لا؟ اللحية الخفيفة خفيتها لأني بعد بضحي، فما برد الحلاق يعني لين عقب العيد، وإن إذا سافرت بعد إنه تناسبك جدا والله صدق. ايه يوم تكون وايد تعرفون والله حتى ان تحكني واحس انه مبهدله وما اعرف كيف. شكرا يا زينب والله، شكرا يا مريم. بالعيد صرت باكر بعد بقص اظافري عشان لان اتوقع انه باقي يومين عقب خلاص ما نقدر نقص ولا نحلق. وجهي بان هي دوم امي تقول لي وجهك طلع، وجهك بين. الله ينعم عليكم. لأن بنضحي يا جماعة حق اللي يسألون. اللي بيضحي يكون انه يفضل انه ما يحك شعره، ما يقص اظافره شي لين عقب العيد، عرفتوا؟ سعود لا اصيدك. هلا يا تيم. تخيل تنام وانت live، احلى شعور. يجي يوم وتعوف تيك توك وتتركنا. زينب so far ما اتوقع. حلو، وانا مقتنع بالناس اللي يدخلون عندي الصراحة. يعني الحين مثلا لو اروح على ال live اشوف اسامي الناس 80 85% اعرفهم، عرفتي؟ بس اللي اكثر شيء اكرهه في التيك توك انه وايد ناس يتكلمون. يعني المشاكل تيك من اللي تدش معاهم guest ات ومن ال comment، عرفتوا؟ Coach thank you so much. هل تشوف نفسك وحيد؟ لا والله قسما بالله يا جماعة، وانت من اهل الخير. بسم الله ابلك تيم ايش في؟ زين يا جماعة ان فجاة، لا مو انتو، يعني في ناس يروحون عند ناس ويسوون مشاكل، عرفتوا؟ يعني انا اسمع عني سوالف انا ما اعرفهم، عرفتوا؟ يعني عادي مثلا اذا انا دخلت قسم مع شخص يقولون وهذا الشخص متضارب مع شخص ثاني انا ادخل معاه، قالوا سعود تحيز لفلان معين. لا انا مش متحيز، انا مسالم مع الكل. ما يبون يكلموني براحتهم، مو بس ال comment يا منى، عرفتي؟ يمكن ال guest نفسه يشوفني انا متحيز. مرحبا ملايين. هي اكيد يعني ما علينا، يعني هالاشياء ما تاثر لان نحن ما نهتم لكلام الناس، برايهم اللي يسوونه. ف ليش وقفت مشروعك؟ عشان الدوام، لان كنت متفرغ كليا، فحين لا للاسف، بس بحاول ارد. عادي تتزوج اجنبية؟ اجنبية ما اتوقع. حلو. مشهورة ما اعرف الصراحة. يعني مواضيع عن الزواج ما احب اتكلم فيها لان كله في النهاية قسمه ونصيب، عرفتوا؟ اللي بيصير يصير. بعد صح. عندي لك فكرة جدا أي تقنع الناس الموهوبين. قولي قوليها، قولي يا مي نسمعك، كلنا آذان ساقية. يمكن أنا من نصيبك ما تدري، يمكن والله ما نعرف، الواحد ما يعرف وين نصيبه، شو بيكون له في المستقبل، شو بيستوي له. الأغنية إيه بس هاي بدون سلطان. قصتهم إماراتية يا جماعة، أنا قلت لكم هالموضوع. بالنسبة للزواج أنا من وجهة نظري أن أنا أخذ حد من الإمارات، لأن أول شيء نفس يعني العادات التقاليد، نفس البيئة. لا قدر الله لا قدر الله لا قدر الله 3 مرات إذا صار شيء في المستقبل مشاكل، العيال ما يكونون في ديرة وأنا في ديرة وهم، عرفتوا؟ هاي كلها قناعات. يعني أنا حتى لدرجة أن أمي تقول إذا يعني يا رب إذا تعرس حتى تاخذ واحدة من أبو ظبي، عرفتوا؟ إنه عشان تكون حولنا بعد. بس ما نعرف، يمكن باكر تلاقوني متزوج من دولة ثانية، ما تعرفون، كله قسمه ونصيب. شو مواصفات زوجتي المستقبلية؟ أنا ما أدور وايد مواصفات، يعني ما أدور، يعني لازم تكون وحدة يعني جميلة في عيوني وشي، بس إنه مو بلازم تكون واو إن أطيح واقف إذا شفتها، لا، تكون متكاملة. أنا وايد وايد أهتم اللي أسولف وياهم واستانس وياهم، عرفتوا؟ فتكون ممتعة في السوالف، تضحكني وأحس لازم يكون عندها طموح أو تشتغل. ما أحب تكون متفرقة لي 24 ساعة. سوالف نرقد على الخط ما أحب، سوالف 24 ساعة تتصل ما أحب. أحب إذا عندي وقت إن أطلع يا ربعي أطلع، أحب إذا أجلس ألعب كمبيوتر ألعب، ما أحب الإزعاج. لا مو غريب، أنا إنسان طبيعي ما أحب النشبة، مو لزقة نحن 24 ساعة مع بعض. والله خلاص لا تتزوج أحسن بالطقاق. كذا بتسولف face face زوجتك وتسولفون في التليفون؟ لا يعني على سبيل المثال، يعني أنا ما أحب الناس اللي يسوون هالحركات يرقدون على الخط. جدا صمت، خليك حر. هذا ها متزوج ومتوهق، مغصوب أنت. إيه مغصوب. مسكينة اللي بتاخذها، ليش مسكينة؟ عشان ما بخليها تنشب لي 24 ساعة ولا شو؟ أنت تزوجي والشبي حق ريلك. وهذه اللي تقول إن مسكين اللي بتاخذك، هذه يوم تمشي في الشارع يوم تشوف بنت تلف على ريلها حركة الكوالا ايده عشان ما تبوق البنت. والله لو انت واثقة بريلك ما بتلفين عليه حركة الكوالا. والله من شافه واحدة مرة شفت ريلها ما حد بيبوقه بالزينة. حركة الكوالا. والله النشبة الزايدة تملل يا جماعة. يعني تخيلوا مثلا حد انتم تقومون من النوم قدام وجهكم، تطلعون تتغدون يا بعض، تتعشون يا بعض، تتريقون يا بعض، تجاملون بعض. لا، كل واحد عنده حياة. أنا عندي ربعي، عندي حياتي، عندي مواهبي، هواياتي. هي المفروض يكون عندها بعد lifestyle معين. تصير الجيم، تصيري بيت أهلك، تشوفي ربعك. أم عمر انت وين؟ انت يا سعود، فيها سعود، ازيك يا نايمين؟ نعم نايمين. ام عمر جيبي سلطان. سلطان بن نايف. سلطان مين يابا؟ سلطان بن نايف. لا انا هسيبك تاخد وقتك يا اخويا السعود مع عدتك اللطيفة دي يابا، لما تفضى بقى تعالى. مع السلامة فاضي انا وعمر. يا جدع، اشوف وشك بخير يا جدع. مش الحين خسرانة، كيف هو الخسران؟ الله يستر عليها. زين، فكنت اقول لكم ان هي دوم عصبة، عادي دوم تفصل علي ثاني يوم تنسى. فكنت اقول لكم ان يعني كل واحد تكون له حياة خاصة. okay، حلو نطلع مع بعض، حلو ناكل مع بعض، حلو نسوي نمارس اشياء مع بعض، هوايات، يعني نسافر مع بعض. بس okay يعني مثلا وش يمنع اذا انت مثلا طلعتي مع ربيعاتك؟ عادي، it's fine. انا مثلا احب العب واحب ارسم. اذا انت كنت تحبين تسوين شيء سويه عادي، بالعكس يمكن تحمسيني انا اسوي نفس الشيء اللي انت تحبينه. يعني مثلا انتم الحين مثلا انا احب ارسم صح؟ يمكن اغلبكم ما يحب الرسم، بس اذا انا ارسم اقول لكم يلا سووا شيء سووا شيء، شفتوني انا اسوي يمكن تسوون نفسي، عرفتوا؟ سعود لا تفكر تتزوج احسن. طيب انت الرجل غيور طبعا، كل رجال يغار، لو ما يغار يعني هذا لا، بس لازم في غيره وكل شيء. الغيرة الحلوة، الغيرة الحلوة، مو تتصل 5 مرات وانا طالع، لا لا، شيل block، نبدا نبلك، نبدا نسوي custom. ايه الغيرة الحلوة. انت وين؟ ما عملوا؟ شو اسم ربعك؟ صورهم، ما ادري شو. شنو برجك؟ برج الغيرة. كم المهر عندكم؟ هني انت جيتي على العوق، okay؟ المهر سلمك الله يبالي 10 سنين اجمع، انا اقول لك اياها من الحين. فانا انتظر خصومات. يعني الجيل اللي قبل عرسوا كيف؟ كان في خصومات في الكورونا، كان ما في اعراس، ما في تكلفة، فتزوجوا. فنحن ننتظر الخصومات الجاية. حلو؟ ايوه ننتظر خصومات. ليش ما تزوجت بالحجر؟ حتى مع الخصومات كان غالي. انتظر اكثر خصومات اكثر. عيونكم الحلوة. عادي تتزوج مشهورة يا جماعة، نحن نتزوج اي شيء، خلاص عادي نتزوج. قلت لكم الزواج اسمه نصيب، ما اعرف، ما بقى اقول لكم لا وبعد كم من يوم تلاقوني متزوج مشهورة وتقولون هذا اللي قبل في اللايفات يقول ما كان يتزوج، وما بقى اقول لكم عادي وبعدين تلاقوني تقولون هو قال عادي. ما اعرف، قناعاتي افكاري كل شيء يتغيرون، ما اعرف. يمكن انتي مشهورة تسحرني. يا بدايات المحبة، شوف الاغنية طلعت على وقت ما يخصني. تعال عندنا 50,000 ريال سعودي، اذا مرة خصومات 25,000 وناسه، يعني 100,000 وتزوج 4. سعود ممكن طلب امري. ما يعرف يسولف. لا والله خلينا نسولف لك. تعال محمد، لحظة محمد بيطلع بيسولف لكم. تعال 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 حبيبي محمد. اصلا كيف تبغانا ناخذك بجدية واسمك دهوها؟ يلا سولف معنا. الحسن سبحان. يلا تعال محمد، لما اسمع سوالفك يا الغالي. هذا هو يا لا one the guest isn't available، سوى decline بعد. تعب مني الاغنية. طارق، يا طارق ارحب. غار ما عيبه عشان يبغانا نسأله عن موضوع الزواج. شو الالعاب اللي تلعبها؟ العب بقلوب الناس يا بيان. قومت خلق استاك ما حط ربنا الا ام عمر. شنو طموحك؟ طموحي اليوم اني ارقد الصراحة، فيني نوم. شو؟ خذنا معك ب vlog بيومك يوما ما، كيف يعني يومي؟ يومي ساده. منو اقرب الناس لك؟ انا تقريبا كل ربعي قراب مني الصراحة، مقربين يعني. بس عندي ميزة انه يعني عندي صديق حق الفضفضة، صديق حق الاوقات الصعبة، صديق حق الاشياء، عرفتوا؟ يعني كل واحد فيهم يميزه شيء. صديق حق الطلعات، صديق حق عرفتوا شيء؟ قفل الاغاني، نزلي اسد عشان اقوم. ما اقدر اقوم الحين. ليه انا عيني تشوف. صفة تتمنى تغيرها بنفسك؟ اني اسامح بسرعة والله، لانه مو كل حد يستاهل تسامحونهم. شو رايك في الصداقة بين الجنسين؟ ان ولد وصديقته بنت وبنت صديقها ولد، شو يعني؟ سعود ممكن تضيفني؟ اوكي. يا اجمل الشعر. سنة مستحيل تنسى تاريخها. 2022. ال live والاسئلة والاغاني مال 2000. اي انا 2000. شوي وبيأذن سعود، يلا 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 خلينا نسكر الاغاني. صبر بسكر الاغاني اللي بيأذن. الا جفاك. متى live الرسم؟ والله كل يوم نقول يبي. انا افكر اني افتح العصر، العصر احسن وقت حق الرسم. سعود موت، شفت يا حمد؟ انت مواليد 94. خلنا ام عمر ثبتني قبل شوي. افتح العصر والله يباله، بشوف بجرب معاكم. تمام، ربي يعافيكم. يا اخي سمعت الرحمن. okay، دامك في ابو ظبي وين تنصح اماكن حلوة غير الاماكن السياحية؟ مي يعني انا عندي طقوس معينة، عرفتي؟ يعني مثلا انا احب متحف اللوف، حلو، احب قصر الحصن، okay، احب اسير هالمكان اللي نصنع الاكواب ونلون. احب اخذ لي يوم سبا. احب امر بالسيارة اخذ من كاف قهوة، يعني شي. احب امر البطيء. روح الرسم. ليش ما تفتح مع اماني؟ مين اماني؟ فكر معهم، خي افكر ان جدولي. انت بتركب خيول؟ كان حلو اني اركب خيول الصراحة، بس الحين احس على كبر ما اقدر اسويه. شنو شهادتك؟ ماجستير. اول كنت اقيمك 8 من 10، الحين 0 من 10. ماشي يا سعود، يلا الحمد لله، على الاقل افوق التوقعات بشكل ملحوظ، لانه مستحيل يجي حد في الحياة مقيم 0، فعلى الاقل خيتيني مميز. شكرا لك. ماجستير في الهندسة الالكترونية. رياضية، روح رياضية مو رياضية، أهم شي السالفة فيها ضعف، اضعف. لهنا عيني تشوف وما تشوف إلا بهاكي. لا أعزب. قد زرت عمان؟ هي نعم، ولد خالي تزوج من عمان فرحنا زواجه، تزوج واحدة من عمان. ترسم الحصان؟ لا. ولد خالك شو يقرب لك؟ انتوا فوق انكم ما تعرفون تكتبون املاء بعد، ما في مخ؟ عقبالك بالسعودية. آمين. شو أكثر حيوان تحبه؟ صديقي سعد. هندسة إلكترونية تقدر تهكر جوالي؟ يوه. أنت صف كم؟ يا جماعة بقول لكم شيء والله، ليش كل مواضيعكم عن الزواج؟ والله صدق، هل أنتم فيكم جفاف عاطفي؟ هل أنتم تعتبرون الزواج كل شيء في حياتكم؟ هل غيدا تشوف أنت بعدك محروقة؟ صرت عم أقشر. عم تقشري إيش، بصل؟ ايه تاكل؟ بعدين أنت متى بتروحين الحج؟ امتى بروح على الحج؟ اخر الشهر. يلا روحي روحي، نبيك تدعي لنا وتدعين حق اللي عندي هذول يتزوجون لعوزوني متى بتتزوج وشو موضوع الزواج. ما تعرفين غيدا كأن كل حياتهم واقفة على الزواج. يا جماعة في مرة دخلت عند غيدا وهي ما كانت تاكل، طاح مطر عندنا. بدي اقول شيء، حدا بيجيب الدب لكرمه. شو؟ حدا بيجيب الدب لكرمه، يعني حدا بيجيب البلوي لعنده، ليه بدهم يتجوزوا هون؟ والزواج ميت جوع، ما ادري شو حكيت، حسيت حكمة اللي قلتها. فيك. يلا خلينا نلعب جولة، ترى هذه جولة يا جماعة، هذه جولة من نوم. أنا نايم. ليش شو مغير فيك؟ محالق دقني ومظبط اللحيات وعامل تنظيف للمنخار، فاليوم كله على بعضه full option. طالع مهفهف. مهفهف. يمديكي تقولي لي كلام حلو قبل ما تروحين الحج وتكفرين كل ذنوبك. شو يعني مهفهف؟ ايه هلا مهفهف يعني نظيف. ام بيش في هذه مو طبيعية. شكرا يا ميثا، ارحبي يا جماعة، كبسوا شيروا ال live. ايه حتى عندي لو كبسوا. صح انت امك جت عندك في الرياض، بتروح معك الحج؟ الله يتقبل والله. وينها؟ منا ومنا. اشتقنا لها. هلا بوبا مهفهفة أنا اليوم. إيه حتى أنا مهفهف، تحممت. ما حبيت كلمة مهفهف. ليك حلوة. ما حبيت. ميثا يا ميثا أرحبي. أنا أقول ليش يجيبون طاري الزواج كثير، ليه؟ يعني شوف إذا أنا شفت حدا هيك بعده fresh، كيف أنت هلا قلت لك عن جد، يعني هاي مدحة، عرفت؟ أوف اليوم مهفهفة أنت. ها؟ إذا غيدا أنت كيف احترقتي؟ سؤال والله صدق. بتشمس الظهر الساعة 12 الظهر، درجة حرارة 50. ونمتي بالغلط. صح. صح؟ okay، بس ما كنتي حطيتي tan oil ولا شيء؟ لا. okay. هو انا دايما بنام بالغلط، مش بالغلط، هو انا دايما كل ما اروح على البحر. بنام. Okay. يعني على الشمس بحس على الدفا بدي نام. تدرين غيدا ان نحن عندنا في الامارات يعني صح انه حر، بس على الرطوبة، الرطوبة شوي تساعد تخفف حرارة الشمس. بس يمكن ان ما اعرف، انا ما اعرف طبيعة الجو في الرياض، في رطوبة؟ لا. يمكن عشان شي الشمس حارة تكون. مرة. اسالها باقي للحين بالرياض وانت شكو؟ كان سالتها انت لو فيك خير. جاي عندي وتسالني؟ والله طالع حلو اليوم. اي والله خلاص بحل. Okay راح نعتمد هذا ال look. ايه ليش؟ شو كان غير؟ شو؟ شو كان غير؟ ال dirty. صرت مهفهف. ايوه الحين يعني تشوفي انا من كثر ما انا خفيف نايم. على اساس اول ما انام يعني. مو حلو، هو حلو دايم. لا مش مزبوط. شكرا يا حبايبي والله عيونكم الحلوة. انا قلت مش مزبوط. شو؟ انا قلت مش مزبوط. رايك على اساس يهمنا؟ لو رايك يهمنا كان اقتدينا فيك وانت تسوين tan، مو محروقة. ما له خص ربط المواضيع. شكو اكبر شكو. دي صار لك شنو حكموك؟ سندس وين اللي بينام؟ حسبي الله ونعم الوكيل. سندس طالعه من اقول لك تعرفين سندس القطان؟ لا. الحين انت ما شاء الله عليك رحتي السعودية سويت لك makeup artist، رحت الامارات جبت لك makeup artist مشهورة اسمها سندس القطان. وين؟ وانا فزت عليها مرة حلو، وقلت لها حكم بخليك تمكيجين حد من المتابعين، فخلاص انت تكونين المتابعين عشان انت موجودة عندي بال live. وين؟ باي منطقة؟ بالكويت. ما لك زيارة الكويت؟ روحي. عندك جوال ثاني؟ ايه. اكتبي سندس القطان. هلا باللي عجزت القى عذاري. غريبة تقول بسرعة. دقيقة. اكتبي سندس القطان. يخرب بيتك، اليوم كنت فاتحة live صح؟ ايوه. كنت عم بحضرك. امانة والله. هيدا مو كذي يتلصقون. وحياة الله هلا عرفت من صورتها، لان صورتها على انستغرام نفس صورتها على تيك توك. لا صراحة والله غيدا ضيفيها والله وايد وايد تونس. شخصية جديدة ترى، هي جاية جديدة. امبي حيجنن. ايه يا حليلها. سندس شو رايك وانا اضبطك؟ مو بعقب كم من شهر تجحديني تقولين نسيتك، ضبطتك ترى. ها مع غيدا وجه اعلامي، واي مادة تبين تستخدمينها على وجهها عادي. ليك سندس الوجه معدوم. العاطفة معدومة، اعملي اللي بدك اياه. المهم يترقع، المهم تغطي. راح اشغلك لجنة اعلامية. سندس من كل دعاية تسوينها، يعني مثلا الحين تبين غيده okay وتستضيفينها وتسوين الاعلان، تعطيني نسبه راضي ب 5% عادي. بس صدق سندس تسوي الميك اب. سعود قولها انا معجبه فيها وبخشمها الجديد وعادي اسوي لها ميك اب. المهم فوزي عليه وحكمية. نعم فوزي عليه وتحكميني. خبريني شو بدك، ماني لعبه معك. تعال سندس قالت لي احكمك، يلا سندس my new best. سندس كذاب. يلا الحكم الاول. الله اكبر. عظ اسكتي الاذان، خلي الاذان يوفي. شيخ مبارك اسكتي ترى سندس متدينه. الله اكبر. انا وغيدا ما نسمع اغاني ترى سندس. الا الصلاة. شاب يأذن. ما هاي انشودة. Okay. سعود متى تجلس؟ سعود صمة. سعود يا بيي ايدي اخ محروقة. لا عملت طعم الحج. ايه تطعيم. يلا والله غيدا الله يتقبل ان شاء الله وادعي لنا صدق والله. يعني عن جد اسمع هلا اكيد رح ادعي لك، بس ما بدي اخبرك عن experience تي مع ايوه يلا خبريني عن experience ك. والله حسيت اسم فنانة اجنبية experience، نفس بيونسي. يلا قولي. وحده ثانية يلا سوي في ابشع. Anyway شايف الطعم؟ هي الطعم والله راسك الطعم. قولي. لو شكتني بعيني كنت اهون. ترى شوفي، هو يكون تطعيم، يكون ابره صغيرة صح؟ ابره بس صغيرة بس مفعول. وايد تعور، وايد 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 تعور. وايد يعني، وايد وايد، عرفت؟ بعد في كلمة اكبر من وايد. معروف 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 والله صدق. حتى نحن يمكن ناخذها في المدرسة، وعقب خذنا تطعيم ثاني. وين تاخذها بالمدرسة؟ حسيت مثل ايس كريم سوداء. ايه نفس ال expérience. لما رحت اخذت ال expérience. حلو وايد، حلو وايد يعني كثير. انا اول مرة اشوف شيبس اكبر من راسك. يعني عادي وجهك يدخل داخل. Guys خلوني احكم، يلا وايد وايد. Okay. حرام تحكمين علي والحين اذان، احكمي علي اقوم اصلي. ما هيدا اول حكم. Thank you. Okay. موسى. الحكم الثاني ادعي لك. رايحة على حظ الله، بدعو لحالي ولا جميل ما بدعي. طيب. غيدة متحمسة للحج؟ مرة وحيد الله. يعني أول ما قالوا لي البنات ما حتى فكرت. إن على طول ها؟ ايه يعني والله usually يعني استغلي الوقت الصراحة. تسمع عالم بيقولوا إنه بتحس هيك إنه بتروح بس تحس إنه الله استدعاك، فهمت شو قصدي؟ والله الله بس يرزقنا الصراحة. غيدة صدق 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 استغلي الوقت هناك، لان انت ما تعرفين متى بترجعين تسوين الحج مرة ثانية. إيه. والله خلص صدق. It's once. يعني هي انه هي مرة في العمر، فيعني اطلعي من ال يعني ال zone وخلاص، انه فكري في الحج صدق. ايه. ثواني. محلو الكلب، بس بديش اقول له هلا، بس حاله. سعود ليه؟ هلا هلا. اه بتسمعني؟ اسمع yes. غيدة انا زعلان منك، لك عمرك ما ترضي، كم مرة صرت هيك فيها؟ كوني شوي كوني مؤدبة هالكم من يوم، تراحيب الحية خليفة. سعود سؤال ديني، سندس القطان الحين سؤالي الديني الوحيد انه هو كم ركعة صلاة الفجر؟ ركعتين. Thank you موزة، تعبتيني. يا خليفة انت وينك ما قمت تفتح؟ ما برد دمي، شو يعني شو بعمل؟ سخنة. نظرتك تغنيني عن الناس. استغفر الله استغفر الله. استغفر الله، ايش في؟ شو اخبار؟ تقول لك سندس القطان تعرفين اجر ختم القران؟ سندس نحن الحين حاليا نسال متابعين جاوبوا، انا وغيده راح نقول اجاباتكم، انا وهي نعرف الجواب. نحن المحكمين. استغفر الله، نحن ال interviewer، فهمت قصدي؟ إيه. جاوبوا جاوبوا. من وين هالشاب؟ من القمر يعني، معقولة وين؟ ما تعرفين؟ هذا موزة مثل لا لا لا. يا موزة عكية. بيشهد له يوم القيامة. تقول لك 33 مليون حسنة أجر ختمة القرآن. يا رب ارزقنا. يلا يا جماعة كلكم اطلعوا من ال live، قوموا كلكم سيروا اقرأوا قرآن. آخ. كيف بدي اثبت التليفون هيك؟ الزاوية من فوق أحلى صح؟ إيه. فتخيل شلون لو سويت ختمة في ذو الحجة. اي والله صدق يا سندس. سندس كثير مؤمنة ما شاء الله. هي يعني ما شاء الله ما شاء الله محتواها جميل والله صدق بتستمتعين معها. ما اقول مجاملة بس صدق راح تستمتعين بال guest معاها. لو بس يعني خففي شوية ريسك. شو بدي خفف؟ خففي يعني شوية. شو يعني؟ يعني شو انتو خايفين يعني؟ شو يمكن تحجبني بدل ما تحط لي ميك اب؟ شو؟ انا usually بتحجبك، بتحطك ميك اب، بتخليك احلى. ايه والله I would do it، بس عشان انه ما العالم تفكرني اخذتها هيك show، فهمت؟ فان شاء الله الله يهديهم. بس اللي كنت عم بحكيه انه انا usually بجلسة سندس السنة اللي طافت حاجة تقول. والله الله يتقبل يا جماعة، والله ترى يعني هذه الغيرة اللي اغارها الصراحة، غيره حلوة والله صدق. يعني ما اغار من حد مثلا انه عنده فلوس، حد عنده ما ادري شو، حد يعني ان الله يكتب لنا. بس الحمد لله يعني انا احس ان الحين من كم من سنة دائما تكون في النية. بس الله يكتب، الله يكتب، ما كتب لنا السنة ان شاء الله السنة الجاية والله. ان شاء الله يا رب. غيدا الحكم الاول تدعي لي. الحكم التاني تدز امك. يلا انا بقوم بصلي يا غيدا، انبسط. يمكن اذا هذا عقب برجع ادخل. okay؟ يلا بس ترجع بحكم عليك. يلا تمام، اهربوا. يا جماعة والله شكرا حق كل اليوم، شكرا حق المكبسين الوافين الحلوين الطيبين الراقين الجميلين. ال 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 سندس اذا ما قمتي ترقدين الحين راح نقاطعك حرفيا، لان هالكذب ما ينفع ويانا. okay؟ بنام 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 من 3 ساعات الحين. عيونكم الحلوة يا جماعة. يلا يا جماعة ما بطوفني الصلاة والله، بس انطر الاذان. اي نحن اذن عنا، بقوم بصلي. حب كبير للجميع على راسي. ما اعرف اقول لكم بفتح واروح اسكر ال live وارجع انام، صح؟ يا جماعة لا تصدقوني انا كذاب. لا لا بروح ايفي اصلي، لان ما احب اني اخلي ال live مفتوح وانا يعني اكون مثلا يعني طقوس ولا شيء، انه ما احب انه مثلا احاتي انه في فاتح live. خلوني اكون مسكر احسن. تمام حبايبي انتم والله. يا الكذاب كشفت الكذبة، كشفوني كشفوني كشفوني. حط mute. لا لا ما خلوني انا الصراحة على راحتي. الصلاة هم. نشوفكم على خير، اذا رجعنا رجعنا، واذا هذا لقاء اخر ان شاء الله. بنحاول باكر نفتح بث العصر نرسم. استودعكم الله ونشوفكم على خير. سلام لم.